السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم اليوم فيديو جديدة غتكون ديفيرونت على لي فيديو اللي فاتوا اللي كانوا كيركزوا بيان سور على المات. اليوم لا فيديو غتكون على الفيزيك باك 2017 و اكزاكتومون غيكون على لا ميكانيك. كنتمنى انكم تفرجوا في لا فيديو من الاول حتى الاخر باسكو فيها دي نوسيون تري امبورطونت. و لا احتجيتو زعما اي تساؤل اي مشكل كتبوا سوا في كومونتير سوا تقدروا تكونتاكتيوني ديريكتومون اترافير لي ريزو سوسيو سوا فيسبوك سوا انستغرام. كنتمنى لكم فرجه ممتعه وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غيكون حتى هو باك 2014 لا ميكانيك بيان سور. هاد لا فيديو هادي ديال لا ميكانيك غتكون مقسومه على دو بارتي باسكو لا فيديو غتجي فيها واحد 30 مينوت قلت نقسمها على دو بارتي. لا بارتي الاولى غتكون دراسه الجسم صلب، البارتي الثانيه غتكون دراسه ديال المتدرب بيان سور. فرجه ممتعه وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين مزيان. كيف ما شفتوا في الانتروداكسيون، هاد الفيديو ديال اليوم غنبداو برومييرمون نبداو بالفيزيك بيان سور، وغنحدو ليكزارسيس اللي غنخدمو فيه اللي هو غيكون ان اكزارسيس دو ميكانيك، هو ليكزارسيس 3 حركات جسم صلب. دونك نبداو برومييرمون نقراو الانتروداكسيون. تتعدد انواع الحركات التي تخضع لها المجموعات الميكانيكيه حسب التأثيرات المطبقة عليها، حيث تمكن قوانين نيوتن من دراسة تطور هذه المجموعات. يهدف هذا التمرين إلى دراسة نوع من هذه الحركات وتحديد بعض المقادير المميزة لها. أولا دراسة حركة جسم صلب على مستوى أفقي. دونك أول حاجة نكتبوا المعطيات. ينزلق جسم صلب مركز قصوره جي وكتلته ام كتساوي 0.4 كيلوغرام. دونك برومييرمون ام كتساوي 0.4 كيلوغرام باحتكاك. دونك عندنا هنايا حركة باحتكاك يعني كاين عندنا واحد القوة اللي غيكونوا كيرمزوا لها غالبا بوتيت اف اللي كتخلي الجسم ما ينزلقش. يعني هاد القوة كتكون عكس منحى الحركة فوق مستوى النموذج اللي تحكي هو فوالا قالوها هو اف. نموذج الاحتكاكات بقوة اف ثابتة اتجاهها موازي للمسار ومنحها معاكس لمنحى الحركة. دونك اذا كان منحى الحركة هو هكا اف كتكون موجهة عكس منحى الحركة. هادشي فاش غيفيدنا ابخي غيفيدنا بيان سور ابخي باش نسقطوا في المعادله ديال المعادله الزمنيه اللي غنلقاوها عن طريق اسقاط ديال القوى على حسب المنحى ديالهم وعلى حسب منحى الحركه. دونك لدراسه اس نختار معلما او اي مرتبطا بالارض نعتبره غاليليان. دونك الحركه دايره بحال هكا كيف ما غتشوفوا نتوما في التمرين. كاين هذا المستوى، كاين هنا عندنا بي، هنا عندنا ا، هنا عندنا او. بيان سور هذا هو الجسم ديالنا. هنا عندنا قوة اف، هنا عندنا الجسم اس، هنا عندنا المتجهة او اي بيان سور. دونك حنا اولا قال لك يخضع الجسم اس خلال حركة بين او و ا. القوة اف كارو محرك، قوة اف باردون محركة اف ثابتة منحها هو منحى الحركة. وقال لك نعتبر لحظة انطلاق اس من او بدون سرعة بدئية اصل التواريخ تي زيرو كتساوي. دونك ردوا معايا البال هنايا، هنا في تي او كتساوي زيرو. دونك اون فوا انطلق الجسم درنا الكرونو اعتبرنا هذه هي اصل التواريخ. بتطبيق القانون الثاني نيوتن اثبت ان المعادلة التفاضلية تحققها اكس اوف سول جي في المعلم او اي هي دي كاري اكس سور دي تي كاري كيساوي اف موان اف سور ام. دونك اول سؤال، اول حاجه بعدا خصنا نمثلوا القوى اللي كيطبقوا واحد الشده على الجسم. دونك كاين عندنا لو بوا، هنا بعدا نديروا مركز الثقل. عندنا لو بوا اللي هو الوزن كيكون ديما غادي للتحت وكيكون كنتفكر كنقولوا له شاقو اللي واقيلا كيكون عمودي موجه نحو الاسفل. كاينه ار، كاينه هاد ار هادي، وكاينه بيان سور اللي قلنا قبيله هي اف. دونك هاد المستوى هذا ولا هاد لو بلون كيطبق واحد القوه جوج القوى هي ار اللي كتخلي انه يبقى فوق السطح و اف اللي كتكون عكس منحى الحركه. دونك حنا ملي غنجيو نطبقوا قانون ثاني نيوتن اش كيقول؟ قانون ثاني نيوتن كيقول ان مجموع
la somme des forces extérieures sur le corps ديالنا S كتساوي M دي في sur dt. مجموع القوى الخارجية المطبقة على الجسم كيساوي M فوا دي في sur dt. دي في sur dt هو التسارع، هو A، كتساوي M فوا A. نشوفوا حنا القوى ديالنا هنا. بيان سور غنكتبوا هذه غنترجموها. اش كتعني هذه؟ كتعني ان شنو القوى اللي عندنا F زائد F صغيرة، ديما حنا خدامين بالمتجهات مازال ما سقطناش، زائد R زائد P كتساوي M فوا A. متفقين معايا ياك؟ دونك ندوزو هنا نديرو بالاسقاط على، نسقطو على او اكس اولا نديرو هنا او اي. بالاسقاط على او اكس شنو كنلقاو ان هاد بي لا سقطنا على المحور هذا غتكون عندها واحد الكومبوزونت لي نول زيرو. دونك هنايا نبداو هنا نديرو هنايا بدا اف، نبداو باف هي الاولى، عندنا اف غتبقى الشده ديالها، حيتاش علاش اف اش كتساوي؟ اف كتساوي الشده ديالها اللي هي اف سويفون اكس، ياك ولا لا؟ وبتيت اف اش كتساوي؟ كتساوي موان اف سولون اكس. وشنو ثاني؟ ار كتساوي زيرو سولون اكس، حيتاش عمودي على المحور الافاصيل. شنو بقى لنا؟ بقى لنا بي تا هي كتساوي زيرو سولون اكس. دونك اش كيبقى لنا؟ اف موان اف. دونك اف موان اف كتساوي، وبيان سور في منح الحركه، دونك غتبقى بوزيتيف، غنديرو ديجا عندنا كتساوي هي بيان سور فوا اكس. دونك ام ومنه كتساوي اف ناقص اف على ام. احنا لقينا التسارع ديالنا. دونك هذا هو كيساوي دي كاري دي اكس سور دي تي كاري. لماذا؟ باش نشرح لكم، لان هي تغير ديال السرعه سولون تي، وفي بحد ذاتها هي هنا دي سور دي تي ديال دي اكس سور دي تي، حيت السرعه هي التغير ديال لا بوزيسيون سولون لو طون. دونك كتساوي دي كاري دي اكس سور دي تي كاري. دونك غنلقاو هادي ديريكتومون دي كاري اكس سور دي تي كاري كيساوي اف موان اف سور ام. لا اتفقتوا معايا؟ دونك ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني كيقول يمر جسم اس من عند اللحظه تي كتساوي 2 سكوند بالسرعه في كتساوي 5 متر سكوند موان، اوجد قيمه تسارع الحركه جي بين او و اول حاجه غنستنتجوها من السؤال السابق هو ان تسارع كيساوي اف موان اف سور ام. لا لاحظتوا معايا اف كونستانت، بتيت اف كونستانت و ام كونستانت، هادو كاملين ثابتات. اذا كانوا هادي ثابتات يعني الفرق ديال البسط سور بيان سور المقام غيكون حتى هو ثابت، غيكون كونستانت. اش كتقول القاعده؟ اذا كان عندنا التسارع كونستانت فان السرعه في تي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هاد التسارع هذا فوا تي زائد بي. كتكتب على هاد الشكل ديال السرعه اذا كان عندنا التسارع ثابت. دونك علاش هادشي؟ علاش يعني الا جينا نمثلو هنايا بيان سور السرعه بدلاله الزمان غتجينا داله خطيه، سوا غتبدا من هنا سوا، دونك سا ديبون منين غتبدا ما عارفينش حنا. ملي غنجيو غنحسبوا حنايا التغير ديال في سولون الزمان، هنا عندنا تي هنا عندنا في، غتجينا كتساوي دلتا في سور دلتا تي، غتجينا كتساوي ان كونستانت. متفقين معايا؟
دونك في غيكون كيتكتب على شكل داله خطيه. دونك منين جبناها في تي كتساوي ا ان تي بلس بي، خصنا نحدو بي كيفاش كنحدوه؟ غنمشيو للحظه تي كتساوي زيرو عند تي كتساوي زيرو. اش عندنا؟ نرجعوا للشكل ديالنا هنا او، ها ملي كينطلق الجسم تي زيرو كتساوي زيرو. دونك هنا في تي كتساوي زيرو كتساوي زيرو اصلا، ومنه غنعوضو هنا زيرو كيساوي ا ان فوا زيرو زائد بي، ومنه بي كيساوي تا هو زيرو. اذا في تي كيساوي ا ان فوا تي. دونك حنا بغينا نحدو ا ان، كي غنديرو؟ لدينا هو قالك ا ان هو قيمة التسارع لحركة جي بين او و ا، بما ان التسارع ثابت بين او و ا دونك ا ان غيساوي في في النقطة ا على تي في ا. دونك اش غيساوي لينا؟ غيساوي القيمة اللي عطاونا 5 على جوج كيساوي 2.5 ميني سكوند موان 2. صافي بوان فينال. هنا تي كنعاودو تي في اللحظة تي في تي ا، و في غيكون في اللحظة في اللحظة من غيدوز الجسم من ا تكون هي في ا. دونك حنا لقينا القيمة ديال التسارع، ندوزو قالك ينعدم تأثير القوة اف عند مرور الجسم اس من ا فيواصل حركته ويتوقف عند بي. دابا حنا غندوزو للحركة الجسم ما بين ا و بي. ها هو هنايا عندنا او الجسم، ها هو هنا هاد اف هادي غتنعدم ما غتبقاش لينا. اذا ما بقاش لينا هاد اف شنو غيبقى لينا؟ غتبقى لينا هادي بيان سور، غتبقى لينا ار وغيبقى لنا لو بوا. اذا ما بقاتش لينا هادي حنا ديجا بلتنا التسارع في العام ديالو في الحركه ديالو فوق المستوى جانا بهاد لا فيرسيون هادي ا كيساوي اف ناقص اف على ام. دونك حنايا بين ا و بي، لدينا اف كتساوي زيرو. وحسب السؤال اللي لقينا فيه 1 دي كاري اكس سور دي تي كاري كتساوي اف موان اف على ام. هاد اف هادي كتساوي زيرو حيتاش قالك ما كايناش اف ما بين ا و بي، ومنه تسارع هنا ما بين ا و بي زعما غير باش نبين لكم كيساوي موان اف على ام. دونك هنا لا بغينا نلقاو هنا كيف ما شفنا هنا ديما كتبقى لينا هادي سيت اون كونستونت. لا اتفقتوا معايا؟ كتبقى لينا التسارع من ا ل بي كيساوي ناقص اف على ام، هادي سيت اون كونستونت. دونك ندوزو السؤال اللي كيطلبوا منا هنايا. قال لك بين ان القيمه الجبريه تساوي بين ا و بي هي هذيك. دونك بما ان ا 2 كتساوي ناقص اف على ام سيت اون كونستونت، اذا غنرجعوا نفس السؤال اللي اذا كانت هذه كونستونت دونك في تي كتساوي لنا واحد ا 2 فوا تي زائد نسميو هاد لا كونستونت سميتها بي غنسميها دابا مثلا في زيرو. هي غالبا كتكون هي السرعه البدئيه. دونك حنا عندنا لدينا تي ا كتساوي زيرو، ولكن السرعه ديال الجسم اللي كان في تي ا ما كانش كتساوي زيرو. في ديال تي ا هي في ا هي اللي حسبناها قبل بيان سور. شحال لقينا شحال كانت في ا قبل؟ هي 5 متر سكوند موان 1. متفقين معايا؟ اذا هنا حنا خدينا اصل تواريخ جديد هو تي ا كتساوي زيرو. غنعوضو هنا في ديال تي ا كتساوي ا 2 فوا تي ا زائد في زيرو. تي ا كتساوي زيرو وفي ديال تي ا هي في ا، منه في ا كتساوي ا جوج فوا زيرو زائد في زيرو. اذا في زيرو كتساوي في ا. في السؤال قبل السرعه البدئيه اللي لقينا حنايا في تي كتساوي زيرو كانت هي زيرو حتى تما الجسم دفعنا كانت السرعه البدئيه ديالو زيرو. ولكن في هاد الساعه ملي هو وصل ل ما كانش السرعه ديالو زيرو، ما كانش منعدمه، ولكن غير خدينا حنا اصل التواريخ مبدل. دونك غنلقاو هادي
غنرجعو نعوضوه هنا، ومنه في تي كتساوي ا دو تي زائد في ا. هنا بين ا و بي، هكا غتكون الكتابة. غنجيو هنا حنا شنو بغينا؟ حنا بغينا نحسبو ا2. حنا شنو عارفين؟ شنو عطينا في المعطيات؟ في المعطيات عطينا تي بي، عندنا فوالا عندنا تي بي، وعندنا بيان سور صافي لقيناها. دونك لدينا في اللحظة بي، في تي بي كتساوي ا2 تي بي زائد في ا. وشنو قالك؟ قالك ان الجسم سيتوقف في بي، الجسم اس يتوقف في بي. اش كيعني؟ كيعني ان هذه كتساوي زيرو، ومنه ا2 كيساوي ناقص في ا على تي بي، كيساوي لنا ناقص 5 على تي بي اللي هي 2.5 اللي كتساوي لنا ناقص 2 ميني سكوند موان متر فوا سكوند موان 2. دونك ا2 كتساوي لنا ناقص 2 متر سكوند موان 2 دونك 3. دونك لوجيك اصلا حنا عندنا هنايا ا2 كتساوي ناقص اف على ام، وخرجت لينا هذه سالبه، وخرجت لينا ا2 كتساوي ناقص 2. دونك غاديين في المسار الصحيح. وبيان سور غتاكد بيان سور من الجواب. دوزو السؤال اللي موراه، استنتج شده قوه الاحتكاك اف. دونك شوف لقينا ا2 ياك، ولقينا ا2 كتساوي موان اف على ام. هاد ا2 كتساوي موان اف على ام هي ا2 اللي لقينا هنا. دونك غنعوضو ان ا2 كتساوي ناقص اف على ام كتساوي بيان سور لا فالور اللي لقينا ناقص 2 متر سكوند موان 2 كتكافئ ان اف كتساوي لا ماس فوا 2 متر سكوند موان 2. هادي بالكيلوغرام، متر سكوند موان 2 اولا نقدروا نكتبوها هي نيوتن في الكيلوغرام موان 1. دونك كتساوي، دونك غير باش نتاكدوا من باش يخرج لنا نيوتن. دونك كيلوغرام غير مشينا مع الكيلوغرام تبقى لنا نيوتن. هنايا ام كتساوي 0.4، تاكدوا من القيمه ديال ام. ام كتساوي بيان سور 0.4. دونك 0.4 فوا 2 كتساوي 0.8 نيوتن. هذه هي اف. دونك السؤال اللي كيجي من بعد قال لك باعتماد نتائج محصله حسب شده القوه المحركه اف. حنا لقينا اف عندنا ام وعندنا ا1. علاش انا قلت لكم هاد القيمه هادو؟ حيت علاش هادو كاملين كيتكتبوا اون فونكسيون دو غران اف موان اف سور ام. ها اللي خصنا نلقاو هي اف. دونك عندنا بتيت اف، عندنا ام، عندنا ا1. غير غنعوضو ديريكتومون اف كتساوي ام فوا ا1 زائد بتيت اف كيساوي 0.4. الاول اللي لقيناه هو 2.5 زائد 0.8. دونك هاد القيمة ديريكتومون غتجينا هي 1.8 نيوتن.